السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. النهاردة بنبدأ أول حلقة في حلقات الجنرال انجلش. القرار أنا خدته إن الحلقات دي تبدأ بحاجة اسمها الإيديومز. يعني إيه معنى كلمة Idioms؟ They are a group of words that has a special meaning different from the meaning of each separate word. يعني مجموعة كلمات ليها معنى خاص جدا بيها مختلف عن كل كلمة مفردة منها لما نيجي نشوف معناها على حدة. فهي بتتاخد بمعناها الكالتشرال اللي بيستخدم في سياق المجتمع، مش الكلمات العادية اللي بتترجم ترجمة حرفية. ودي بقى اللي بيقدر واحدة من الطرق اللي بيقدر يميز بيها الخواجة الفورنر من النيتيف. وعلشان كده انا عاوز الناس كلها تتكلم بالايديومز علشان تتكلم زيها زي النيتيف بالظبط. تمام؟ ناخد النهارده مجموعه مع بعضينا من الايديومز هنسمعها، ويا رب ان شاء الله باذن الله لما تتمرنوا عليها وتعرفوها تحسوا بفرق في استخدام اللغه. أول إيديوم النهاردة بناخده معانا هو break the news. What do we mean by break the news؟ يعني إيه معنى كلمة break the news؟ يعني معناها to make something known, to go public، تخليه معروف ومعلن. لما أجي بقول مثلا for example you would better break the news to your father carefully. You don't want him to have a heart attack. يعني خلي بالك، قول الأنباء السيئة لوالدك بالراحة، ما تخلوش الراجل يتصاب بأزمة قلبية. الإيديوم اللي بعد كده cost an arm and a leg. cost an arm and a leg. What do we mean by cost an arm and a leg؟ يعني يتكلف تكلفة عالية جدا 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 جدا. لما نقول مثلا إيه college education in United States costs an arm and a leg. التعليم الجامعي في الولايات المتحدة الأمريكية بيتكلف زي ما بيقولوا كده شيء وشوية، بيتكلف كتير جدا. الإيديوم اللي وراه dead end job. dead end job. What do we mean by dead end job؟ معناها إيه dead end job؟ a job with no future، مع وظيفة بدون مستقبل. لما يقول مثلا for example I knew that a job of a cashier is a dead end one. is a dead end job. يعني وظيفة الكاشير دي شغلانة بدون مستقبل. الإيديوم اللي وراه to give someone the creeps. to give someone the creeps. يعني ايه to give someone the creeps؟ or to give someone the creeps يعني to give someone a feeling of either disgust or horror. بتصيب واحد يا إما بالقرف يا إما بالرعب، وغالبا هي بتستخدم بمعنى الرعب أكتر. لما يجي مثلا بقول for example there was a stranger following me around the groceries. he was giving me the creeps. الإيديوم اللي وراه top dollar. top dollar يعني ايه top dollar؟ the highest end of a price range. costs a lot of money. لما اجي بقول for example مثلا I went that day to buy a t-shirt from Adidas. it cost top dollar. يعني رحت اليوم ده اشتريت تيشيرت من اديداس واتكلفت شيء وشوية. الايديوم اللي معانا بعد كده to go back the drawing board. يعني ايه to go back the drawing board؟ يعني to start over، تعيد من الاول وجديد. لما بقول مثلا ايه for example the boss didn't agree our new plans for the company so we had to go back on the drawing board. go back on drawing board معناها ان انت تبدأ تعيد الخطط بتاعتك من اول وجديد. تمام؟ الايديوم اللي وراه to go belly up. يعني ايه to go belly up؟ to go belly up معناها to bankrupt، تفلس. لما يجي يقول مثلا ايه because of the new project's high cost the company got belly up. تمام؟ الايديوم اللي وراه to give them someone the axe. to
to give someone the axe. يعني ايه to give someone the axe؟ معناها to fire someone. لما اجي اقول مثلا ايه because of the company's loss, the manager gave the responsible employees the axe. So when you give someone the axe, you fire him from work. Okay? الايديوم اللي وراه to lose temper. To lose temper. What do you mean by lose temper? You mean you become very angry. You become very upset. Okay? لما اجي بقول مثلا ايه your deed was so annoying that I lost my temper. افعالك كانت مضايقاني جدا لدرجة ان انا فقدت اعصابي. يبقى to lose someone's temper يعني تخليه يفقد اعصابه ويغضب، يبقى متضايق وغضبان. الايديوم اللي وراه to make up your mind. To make up your mind يعني ايه to make up your mind؟ يعني معناها to decide، تقرر. We had 3 plans to choose from, so we made up our minds on the second one. كان في 3 خطط نختار منهم واحنا قررنا ان احنا نختار الخطة التانية. اوكي؟ طيب الايديوم اللي وراه لما بقول a real flop. A real flop يعني ايه كلمة real flop؟ A real failure فشل. اوكي؟ لما باجي بقول مثلا ايه the last plan was a real flop. It cost the company $3 billion. يعني الخطة الأخيرة دي كانت فشل ذريع، فشل ما بعده فشل، كلفت الشركة 3 مليار دولار. تمام؟ الإيديوم اللي وراه sharp as attack. sharp as attack. sharp as attack يعني ايه sharp as attack؟ يعني very intelligent. لما اجي بقول مثلا ايه Emma's last presentation was excellent. She's as sharp as attack. يعني العرض البرزنتيشن الاخير بتاع إيما كان ممتاز جدا، هي بنت ذكية جدا intelligent جدا. تمام؟ لغاية هنا بنقف. يا رب تكونوا اتمتعتوا، يا رب ما كنتش طولت عليكم، ويا رب تحبوا السلسلة الجديدة. ان شاء الله باذن الله هنتكلم بعد كده بالايديومز، مش هنترجم حرفي علشان نبقى كلنا نيتيف لايك، عشان نبقى كلنا نيتيف لايك. اشوفكم المره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.